ما بعرف، هي أبوك عندك اسأله. اسألني شوفي لا تخجل. لما أكون مع خطيبتي ما بعرف عبر لها عن مشاعري، شو الحل؟ هات 10. الحل انه اكتب لها كل شيء برسالة واتساب وابعث لها اياها، اطيب وسيلة للتعبير عن المشاعر. فكرتك عجبتني. ومشكلتي الثانية ما بعرف التزم بالمواعيد، دائما بتأخر، وإذا كان عندي أكثر من موعد ما بروح ولا على واحد، شو الحل؟ أنا بعرف الحل، هات 10. الحل انه تطفي موبايلك وتنام، هيك موضوع المواعيد بينحل. ومشكلة الضيوف، ما بعرف ضل مع الضيوف لحالي، ما بعرف شو بدي احكي معهم. هات 10. الحل لا تحكي قدام الضيوف، قوم ساوي حركات ابطال ونط على الحيطان، خلص مشكلتك انحلت. ومشكلة إذا حدا زعل مني ما بعرف كيف بدي راضيه، أنا بعرف الحل، هات 10. يلي بيزعل بيرضى لحاله، خلصت. واخر مشكلة، مشكلة سحب المصاري، كل شوي هات 10 هات 10 هات 10، هريتوني هري. إيه، انا بعرف حل لهالمشكلة، هات 10.